Bonjour à tous, on se retrouve aujourd'hui dans une nouvelle vidéo. La vidéo ديال اليوم غادي يكون فيها le deuxième chapitre ديال la biologie végétale. كيف قلت لكم في la vidéo اللي قبل بلي هاد la chapitre غادي نديرو فيه la biologie ديال les cyanobactéries et les talophytes. Plutôt les cyanobactéries là sont des talophytes. Donc غنديرو les talophytes plus précisément prokaryotes بحال la cyanobactérie et eucaryotes بحال les algues, les champignons et les lichens. هذا غيكون هو السوجي ديال هاد الشابيتر. اون فيت هاد الشابيتر طويل واحد شويه، دونك ما يمكنش نديرو في فيديو وحده، غيكونوا فيه بزاف ديال لي بارتي. اول حاجه غادي نديرو ان بيتي رابيل على شي حاجات اللي قلتهم في لا فيديو اللي قبل، غير باش نعرفوا حنايا فين كنهضروا علاش كنهضروا. باغ لا سويت غادي نبداو بلي تالوفيت بروكاريوت واللي غنهضروا فيهم على لي سيانوباكتيري، هضرنا عليهم، ولكن دابا غادي نتعمقوا شويه، غنعرفوا السيانوباكتيري كيفاش دايره، مناش كتكون، كيفاش كتكون، كيفاش كدير لا ريبرودكسيون ديالها، شنو هما لي رول ديالها بحال هكا. باغ لا سويت غادي نمشيو في لا فيديو اللي موراها غادي نهضروا على لي تالوفيت اوكاريوت. غادي نبداو لي تالوفيت اوكاريوت واللي هما لا بارتي اللي كبيره في هذا الكور. غادي نشوفوا لي ديفيرون ستركتور سيلولير ديال لي تالوفيت اوكاريوت. من بعد غنشوفوا لاباري فيجيتاتيف ولاباري ريبرودكتور ديال لي تالوفيت. ومنين كنقول لي تالوفيت اوكاريوت راني كنقول الغ شامبينيون اي ليكان، دونك كل واحد فيهم غنشوفوا لاباري فيجيتاتيف ديالو، لاباري ريبرودكتور ديالو. ومن بعد غنشوفوا لي ديفيرون سيكل دو ديفلوبمون ديالهم. وهذوك لي سيكل هما اللي فيهم شويه ديال الخدمه، ولكن غادي نشرحهم كاملين ان شاء الله. دونك كومونسون بار لو كومونسمون وبسم الله. اول حاجه كيف قلت غادي نديرو ان بيتي رابيل، غادي نهضروا على التالوفيت. شنو هما لي تالوفيت؟ كيف قلت المره اللي فاتت هما اللي كي سون كاركتيريزي بار ان تال. ان تال راني شرحته المره اللي فاتت شنو هو. دونك سي فو بلي تفرجوا الفيديو اللي قبل باش هكا تبقاو غاديين شادين معايا عارفيني علاش كنهضر. دونك لي فيجيتو انفيريور هما لي تالوفيت. دي فيجيتو انفيريور، فيما كنقول دي فيجيتو انفيريور ولا دي فيجيتو بريميتيف ولا اركايك، المهم كتعني شي حاجه اللي قديمه واللي بو ايفولوي و اللي ماشي اورغانيزي و لي ستركتور ديالها سون انديفيرونسي، باقي ما تسبيسياليزاوش باش يعطيونا باش يلعبوا ادوار معينه، وانما كيكونوا بريميتيف اركايك فوالا. دونك قلنا لاباري فيجيتاتيف ديالهم كيكون سو فورم دان تال، داكشي علاش كنسميوهم دي تالوفيت ولا دي فيجيتو تالويد. هاد لي تالوفيت فيهم جوج ديال لي جروب، كاينين لي تالوفيت بروكاريوت ولي تالوفيت اوكاريوت. لي تالوفيت بروكاريوت راه باينه هما اللي ما عندهمش ان فري نوايو، اللي هما لي بكتيري ولي سيانوبكتيري. ولي تالوفيت اوكاريوت هما اللي عندهم ان فري نوايو بحال لي زالغ، لي شامبينيون، لي ليكين، وهادشي راني قلتو في الفيديو اللي قبل. لي زالغ كيديروا لا فوتوسينثيز، كيديروا التركيب الضوئي. سيغتان عندهم اون اورغانيزاسيون بروش دي بلون تيرستر، شي وحدين منهم التكوين ديالهم داير فحال النباتات اللي كنشوفوهم على الارض، وشي وحدين اخرين لا، بحال لي زالغ فيرت و لي زالغ روج عندهم اون اورغانيزاسيون بروش ديال لي بلانت تيرستر، ولكن لي زالغ برون لا. بالنسبه لي شامبينيون سون دي اورغانيزم هيتيروتروف، يعني ما كيقدروش انهم يصايبوا الماده العضويه ديالهم من راسهم، اي سون انكابابل دو رياليزي لا فوتوسينثيز، وما كيقدروش يديروا التركيب الضوئي طبعا. من بعد هضرنا على لي كان، وقلنا بلي لي كان هو واحد لاسوسياسيون سيمبيوتيك اونتر لالغ و شامبينيون. اسوسياسيون سيمبيوتيك كتعني واحد العلاقه ما بين واحد جوج ديال الكائنات اللي واحد كيستافد منها من الاخر بلا ما كيأذيو بعضياتهم، واحد كيستافد من الاخر. دونك هذا كان لو بتي رابيل، وحنا اليوم غادي نهضروا بالضبط على لي سيانوبكتيري اللي كينسميو لي تالوفيت بروكاريوت. دونك اون سيانوبكتيري كيفاش دايره كيف ما كتشوفوا في الشيما، هذه هي اون سيانوبكتيري، عندها اون ستركتور اسي سامبل، ما فيهاش بزاف ديال التعقدات. دونك اول حاجه كتبان لينا فيغ ليكستيريور هي اون ممبران، il est constitué d'une membrane. هاد لا ممبران كتكون فورمي بار بليزيور كوش، فيها بزاف ديال الطبقات. الدور ديالها او الادوار ديالها الرئيسيه هي لا بروتيكسيون، لا بيرميابيليتي سيليكتيف. لا بروتيكسيون يعني الحمايه، كتحمي لنا لا سيلول، ولا بيرميابيليتي سيليكتيف يعني كتسمح بمرور بعض المواد، بعض المرور ما كتخليهاش، الايونات والى غير ذلك. من بعد كاين ان سنتروبلازم في لو سونتر ديالها. شنو ان سنتروبلازم؟ اون فيت فحال لو نوايو عند لي تالوفيت اوكاريوت، هادو دي بروكاريوت، دونك ils n'ont pas un vrai noyau. Le centroplasme renferme l'ADN. Par la suite كاين التيلاكويد. التيلاكويد كنعرفوه، التيلاكويد هو كونتيان لا كلوروفيل، وهو لو سيج ديال لا فوتوسينثيز، فيه اليخضر وفيه فين كيتم التركيب الضوئي بلوتو.
باغ لا سويت كاين ان كاربوكسيزوم هو واحد لورغانيت اللي كيدير لا فيكساسيون ديال سي او 2 اللي كنحتاجوه في لا فوتوسينثيز. باغ لا سويت عندها واحد الفاكيول غازوز. هاد الفاكيول غازوز شنو الدور ديالها؟ il permet les migrations verticales. كتمكن هاد السيانوبكتيري باش دير دي ميغراسيون فيرتيكال، باش تحرك فيرتيكالمون، باش تقلب على لا لوميير، باش تقلب على الضوء، باش دير لا فوتوسينثيز. وباغ لا سويت كاين الكروماتوبلازم. ان فيت شنو هو الكروماتوبلازم هو لو سيتوبلازم كي ريش اون بيغمون، فيه بزاف ديال لي بيغمون. بحالاش هاد لي بيغمون؟ بحال الفيكوسيانين، فيكو اريثرين، لي كاروتينويد. و هاد لي بيغمون هادو شنو الدور ديالهم؟ هاد لي بيغمون كيمكنونا من واحد لوتيليزاسيون اوبتيمال ديال لا لوميير في لا فوتوسينثيز، بور لا فوتوسينثيز. دونك هذه كانت هي لا كونستيتيوسيون ديال لا سيانوبكتيري. هي بسيطه بزاف، ما فيهاش بزاف ديال لي زورغانيت كيف قلت. باغ لا سويت غادي نمشيو نشوفوا كيفاش نقدروا نلقاو هاد لا سيانوبكتيري. وتا هادشي كنت هضرت عليه في لا فيديو اللي قبل، مي دزنا عليه دوزه خفيفه. دابا غادي نشوفوا اكثر. دونك لا سيانوبكتيري نقدروا نلقاوها سوا اوني سيلولير، يعني مكونه من خليه وحده بحال هذه اللي شفتوا في الشيما ديال اللي وريتكم فيها لي كونستيتيون ديالها، كتكون خليه وحده اوني سيلولير. سوا تقدر تكون سيانوبكتيري اون بيتيت كولوني، فواحد لي كولوني، واحد المجمعات صغيورين كيكونوا مكونين من كلكو سيلول، بعض الخلايا اللي كيكونوا اوبليجي انهم يعيشوا مع بعضياتهم. ils sont obligés de vivre ensemble. الا وحده فيهم خرجت من ديك لا كولوني صافي كتموت، ما يمكن ليهاش تعيش الا ما بقاتش في لا كولوني. ويمكن لينا نلقاو دي سيانوبكتيري فيلامونتو بحال كنسميوهم دي تريكوم. فيما تسمعوا تريكوم يعني راه سيانوبكتيري على شكل دي فيلامون. كتكون واحد لا رونجي ديال لا سيلول، واحد الصف طويل ديال خلايا، خليه اللي ملاصقين مع بعضياتهم مزيان اون كونتاكت اتروا. و على باز ولا يقدروا يكونوا اونتركوبي بار دي هيتيروسيست. وراني شرحت شنو هي هيتيروسيست في الفيديو اللي قبل، كنتمنى تكونوا باقيين عاقلين عليها. دونك فوالا كيف كتشوفوا انا غنعاود نحط لكم هنايا، غنعاود نحط لكم التصويره. قلنا لي زيتيروسيست هما واحد لي سيلول فيكساتريس ديال لازوت، كيديروا الفيكساسيون ديال لازوت. تقدروا تشوفوا حتى اكينيت. اون اكينيت هي واحد لا سيلول كي دورمونت، ناعسه. لي باروا ديالها كيكونوا ايبيس، لي باروا ديالها كيكونوا غلاظ. ومنين كتجينا من الغروسيسمون ديال سيلول فيجيتال، يعني واحد لا سيلول فيجيتال اللي عاديه كيوقع لها غروسيسمون، كتكبر وكتعطينا اون اكينيت. حتى هنا كانوا هادو هما لي مود اللي نقدروا نلقاو عليهم لا سيانوبكتيري. بون لي سيانوبكتيري نقدروا نلقاوهم في دي ميليو تيرستر ولا اكواتيك. و لي سيانوبكتيري سون موبيل غراس لا فيزيكول غازوز، يعني بما انهم عندهم لا فيزيكول غازوز يقدروا يكونوا شي وحدين ما عندهمش، ولكن اللي عندهم لا فيزيكول غازوز راه سون موبيل، لحقاش كتخليهم يتحركوا باش هكا كيقلبوا على لا لوميير باش يديروا الفوتوسينثيز. دونك باغ لا سويت غادي ندوزو باش نشوفوا لا ريبرودكسيون ديالهم. لا ريبرودكسيون ديالهم كاينه لا ديفيزيون فيجيتاتيف اللي هي لا ديفيزيون العاديه اللي كنعرفوا. لا سيلول كتقسم كتعطينا جوج ديال لا سيلول. او بيان كاينه اون ريبرودكسيون باغ دي سبور. لي سبور هما كيف ما كتشوفوا هما واحد لي سبور، واحد ستاد دو ديفلوبمون اللي من بعد غادي يعطينا لورغانيزم اللي كنقلبوا عليه اللي هو لا سيانوبكتيري. مهم هاد لي سبور هادو يقدروا سوا يكونوا باغ دي سبور كي سون اوني سيلولير وكنسميوهم دي كوكو سبور. كيف ما كتشوفوا في لا فوتو كتكون عندكم واحد الخليه وكتبدا تنقسم في الداخل ديالها كتعطينا دي سبور كي سون اوني سيلولير، يعني كل سبور غادي يعطينا من بعد واحد السيانوبكتيري. وصافي من بعد فيغ لا فام اللي كيساليو انقسامات راه كتوقع اون ليز لديك لا ممبران كي اكسترن وكيخرجوا لينا لي سبور اللي كل وحده فيهم كتعطينا سيانوبكتيري. سواء كتكون عندنا سو فورم دو فيلامون دو سيانوبكتيري اللي كنسميوهم دي زورموغوني، يعني كيكون واحد لو فيلامون اللي كيتملتيبلياو فيه لي سيلول قبل ما يدوروا بواحد لا ممبران. دونك كيكون واحد الفيلامون طويل ودوك الفيلامون لي سيلول اللي فيه كيبقاو يتقسموا.
هادو هما لي مود ديال ريبرودكسيون ديال لي سيانوباكتيري. من بعد غادي نمشيو نشوفوا لي رول ديالها، و بلوتو غنشوفوا لو رول برينسيبال ديال لا سيانوباكتيري. سورتو هادوك اللي كيعيشوا في دي كولوني كويرونت، اللي قلنا اذا وحده خرجت من لا كولوني صافي كتموت. هادو كيلعبوا واحد الدور مهم بزاف في دوره لازوت، لو سيكل ديال لازوت. كيديروا لينا لا فيكساسيون ديال لازوت دو لير، لازوت موليكولير، لحقاش دابا لازوت اللي كاين في الاتموسفير il est sous sa forme moléculaire، يعني sous forme de N2. والنباتات ما كيقدروش يمتصوا او لا ياخذوا هاد لازوت هذا اللي على شكل N2. دونك هاد لي بكتيري هما اللي كيديروا لنا الفيكساسيون ديال لازوت وكيحولوه لدي فورم اخرين باش النباتات كيقدروا يستعملوه. Donc, les cyanobactéries jouent un rôle important dans le cycle de l'azote. Ils fixent l'azote de l'air via les hétérocystes. Les hétérocystes, pardon, les hétérocystes, les خلايا اللي كيكون عندهم une paroi épaissie qui déroule une fixation de l'azote. دونك هاد لي سيانوباكتيري عندهم لا كاباسيتي باش يحولوا لينا دو ترانسفورمي هاد لازوت اتموسفيريك الامونيوم ولا نيترات. هادو هما لي زوتر فورم ديال لازوت لي سون اسيميلابل باغ لي بلانت، لي النباتات كيقدروا ياخذوهم ويستافدوا منهم. دونك هاد لازوت هذا فايش مهم بعدا؟ هاد لازوت هو واحد لو كومبوزي اسونسيال، واحد المكون اساسي ديال بزاف لي بروسيسوس بيولوجيك. لا سورس برينسيبال ديالو المصدر الرئيسي ديال لازوت هو الاتموسفير، هو لازوت اتموسفيريك اللي كنلقاوه سو لا فورم N2. فاش كيدخل في التركيب ديال الاحماض الامينيه اللي كتكون لنا البروتينات و القواعد الازوتيه اللي كنلقاوها في الاحماض النوويه ديال الDN ولا ARN. دونك قلنا عندها دور مهم في السيكل ديال لازوت. هنا غادي نعطيكم معلومات شويه بالزربه على لو سيكل دو لازوت. اون فيت ماشي شي حاجه اللي خصكم تقراوها بالديتاي واخا تكون في الكور بيان ديتايي، حيتاش ماشي في الغالب ما كيسولوش عليها بزاف، ولكن خاص تكون عندكم فكره عليه كوميم. دونك لو سيكل دو لازوت بلوتو هو واحد لو سيكل بيوجيوشيميك اللي كيمثل لينا لا سكسيسيون ديال لي موديفيكاسيون كي سون سوبي بار لي ديفيرونت فورم دو لازوت. كيمثل لينا كيعطينا فكره على مختلف لي فور ومختلف الاشكال اللي كيدوز منهم لازوت موليكولير باش كيعطينا دوطخ فورم، يعني باش كيعطينا نيترات، نيتريت، لامونياك. دونك هاد السيكل ديال لازوت كيدخلوا فيه 3 ديال لي بروسيسوس دو باز اللي هما لا فيكساسيون ديال لازوت، لا نيتريفيكاسيون ولا دينيتريفيكاسيون. غنعطيكم فكره بسيطه على كل واحد ولا كل وحده في هاد المراحل هادو. دونك لا فيكساسيون ديال لازوت شنو هي؟ يعني لا كونفيرسيون ديال لازوت اتموسفيريك اون ازوت يوتيليزابل بار لي فيجيتو و لي زانيمو. ولي سيانوباكتيري هما اللي كيديروا لنا هاد الحاجه اللي قلناها، يعني باش ندوزو من داك لازوت اللي كاين في الاتموسفير لازوت اللي غيستعملوه النباتات والحيوانات. هذه هي اللي كتسمى لا فيكساسيون دو لازوت. من بعد كتجي نيتريفيكاسيون شنو كدير اون ترانسفورماسيون ديال دوك لي برودوي ديال الفيكساسيون، يعني دوك لي برودوي اللي حصلنا عليهم في الفيكساسيون اللي هما لامونيوم والامونياك. هاد نيتريفيكاسيون كتبدلهم لدوطخ برودوي اللي هما NO2- و NO3-. دونك هذه هي نيتريفيكاسيون، يعني كتحول لنا لامونيوم والامونياك للنيتريت والنيترات اللي هما دوطخ فورم ديال لازوت. من بعد كتجي لا دينيتريفيكاسيون. لازوت كيرجع فيها الحاله ديالو الاولى اللي هي لازوت اتموسفيريك، و كيتزادوا معاه دي برودوي سكوندير بحال CO2 و N2. هذا هو بكل اختصار لو سيكل ديال لازوت. واحد المعلومه اخرى بغيت نقولها بالنسبه للازوت، لاكتيفيتي هيومن. حيت دابا هاد لازوت هذا اول حاجه كيكون عندنا ليون نيترات. هاد ليون نيترات باش توقع دينيتريفيكاسيون كيكون عندنا ليون نيترات
هاد ليون نيترات شنو كيعطينا؟ كيحولوه لينا لي بكتيري اون دي زيون نيتريت. هاد لي زيون نيتريت من بعد كيعطيو المونوكسيد دازوت، من بعد كيعطيونا ال N2O، ومن بعد عاد كيعطيونا لوكسيد نيترو، وعاد فيغ لا فان كيعطيونا ال N2. هكا باش كتوقع الدينيتريفيكاسيون، واحد لو روتور اون اريير، كنرجعوا باللور في المراحل، بحال كنرجعوا بحال كنرجعوا للنيتريفيكاسيون، الفيكساسيون ديال، عاد كنوصلوا لل N2. دونك لاكتيفيتي هيومن، لاكتيفيتي هيومن داكشي اللي كيدير الانسان، المعامل وبزاف ديال الحاجه، contribue à augmenter ou à l'augmentation de la dénitrification. هاد لا dénitrification كتولي كتوقع بزاف، يعني لاكتيفيتي هيومن كتخلي هاد العمليه هذه توقع بزاف. يعني نرجعوا من لي فورم اللي شفنا ديال لازوت موليكولير اللي هو N2، هادشي بار لوتيليزاسيون ديال لازونغري. دونك لي بكتيري ما كيقدروش انهم يرجعوا لينا هذاك لي زوتر فورم ديال لازوت حتى لا فاز اولتيم ديال لا رياكسيون، ما كيوصلوش حتى ل N2. في غالب الاحيان هاد لا دينيتريفيكاسيون كتبقى كتوقف في لو ستاد ديال NO ولا N2O. هاد ال NO ولا ال N2O هما دي غاز ا افي دو سير، دي غاز اللي خايبين اللي ما مزيانينش، اللي كي سون 200 فوا بلو افيكاس في موليكول دو CO2 pour créer un effet de serre، باش يديروا لنا واحد الاحتباس حراري. فريمون سون 200 فوا بلو افيكاس كو CO2، ثاني اكسيد الكربون. دونك راه فريمون il est dangereux هاد لو غاز هذا، ولا كونسونطراسيون ديالو راه كتطلع كل عام بسبب فاصلة 3%. وهادشي كامل راجع لا دينيتريفيكاسيون ديال لو سول. دونك هذه المعلومه اللي كنت غنقول لكم وصافي. حتى لنا غادي نكون وصلنا لافان ديال الفيديو. هضرنا على لي تالوفيت بروكاريوت، هضرنا على السيانوبكتيري، شفنا بزاف ديال الحاجات فيها. في الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نبداو لي تالوفيت اوكاريوت، واللي غادي نشوفوا فيهم شنو هما، غادي نشوفوا لي ديفيرون ستركتور سيلولار ديالهم، وغادي نهضر لكم على شنو غنديروا في لا فيديو الماجيه، لحقاش خصني ندير واحد لا بتيت انترو قبل ما نديرها، باش نقدم لاباري فيجيتاتيف ولا باري ريبرودكتور ديال هاد لي تالوفيت اوكاريوت. دونك حتى هنا ديال لا فان لا فيديو، كنتمنى تكونوا استفدتوا. بون كوراج ا توس، وحتى لا فيديو جاي ان شاء الله.